بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات بزنس ريسيرش ميثودز. طبعا احنا ركزنا في سابق على فكرة البروبلم ديفينيشن وعلى الفرق ما بين الابلايد والبيزك ريسيرش. النهارده هندي بريف مختصر سريع عن الليترشر ريفيو، هي الخطوة التالية بعد ما بحدد المشكلة بشكل جيد. يعني ايه ليترشر ريفيو؟ يعني مراجعة أدبيات العلم فيما أنا عاوز أحقق فيه إنتاجية أو منتج اسمه بحث علمي، علشان ما ابتعدش عن القاعدة العلمية والنظريات ومخرجات العلم السابقة. يجب إن أنا أراجعه الأول. إزاي أطمن لده؟ 3 خطوات رئيسية للليترشر ريفيو. الخطوة الأولى إن أنا أبحث، أدور، أتعرف. to identify، تتعرف. يعني إيه أتعرف؟ يعني أعمل سيرش. طبعا سيرش في المصادر يمكن الوثوق او يطمئن لانتاجيتها. وهقول ده ازاي؟ من المخرجات بتاعتها. يبقى رقم واحد تو ايدنتيفاي، يعني تتعرف على المخرجات اللي ايه بالظبط. رقم اتنين ان انت تطمن هل ده مرتبط بالمشكله بتاعتي ولا لا. رقم اتنين الارتباط قد ايه ليها حقيقه علميه واضحه تقدر تربطها بنقاش او بجدليه او بدiscussion ان اللي موجود في الساينس ده مرتبط تماما بالمشكله بتاعتي. طبعا ده هيرجع ببساطه شديده لقوه البروبلم ديفينيشن. يعني البروبلم ديفينيشن لو مش واضحه، مش محدده بشكل جيد، مش هتعرف ترجع لليترشر جيد. هتبقى عندك لوز حاجه كده مهلهله مترابط تعريف للمشكله، وبالتبعيه احيانا يصح معاك اي ساينس او اي ريفرنس تلاقيه، وده مش مناسب. المناسب انك تجيب الريفرنس او القاعده العلميه المرتبطه بالبروبلم دي فقط. الخطوه الثالثه ان كل ده يوثق، يبقى دوكيومنت. يبقى الدوكيومنتيشن دي الخطوه الثالثه الرئيسيه في الليترشر ريفيو. ليه؟ لانه لو ما قلتلناش انت لقيت ايه، لقيته فين، مش هنقبله. طب مين اللي يقبل؟ وبقول هنا نقبل وما نقبلش مين؟ المستفيد من الريسيرش بتاعك، سواء كان المستفيد ده على درجه علميه عاليه او المستفيد ده قل بشكل جيد انه يعتمد على مخرجات الريسيرش ده بشكل ما او باخر. فيبقى رقم واحد بنكتيفيكيشن. رقم اثنين بنتكلم على ايفالويشن، تقييم للمخرجات اللي لقيتها دي والمراجع ارتباطها بالمشكله. رقم ثلاثة يعني من اول الايدنتيفيكيشن والايفالويشن كل ده يوثق. طبعا هيوثق او يعني تو بي دوكيومنتد، هنفرد لها حلقه ثانيه هتتكلم عن التوثيق وادبياته والستاندردز الموجوده فيه اللي ممكن تكون تلزمك بيها الجهه اللي بتقبل منك الريسيرش، سواء كانت طبعا يعني رساله ماجستير او دكتوراه او اي بحث علمي في شكل ارتكل او بيبر. هتبقى الجهه اللي بتقبله منك هي اللي بتقول لك الستاندرد اللي عايزين. في الايدنتيفيكيشن انا بقول دايما في طريقه سهله قوي. لو انت مرتبط بجامعه، مرتبط بكيان له وصول لقواعد البحث العلمي او قواعد بيانات البحث العلمي، هتبقى محتاج تاخد منهم اكسس باسورد يوزر نيم اللي يدخلك على الداتا بيز ما يكونش متحقق معاك كده. خليني اقول ان جوجل عندها ويب سايت او منتج اسمه جوجل سكولر، اسمه scholar.google.com. شديده توصل فيه لاغلب اللي انت عايزه. يمكن تتعب شويه عن اتاحه قواعد بيانات بشكل مباشر، بس هيبقى اسهل. دايما انا بقول عشان تدور على جوجل، احنا كنا خلصنا بروبلم ديفينيشن. البروبلم ديفينيشن دي عدينا فيها على الناين اليمنتس، 9 عناصر اللي وصلنا فيهم لبروبلم واضحه من كل واحد يشمل عده مكونات. خرج من كل ده، سواء كتبته في صفحه 2 3 او اكثر، خرج الاسئله دي، السؤال العام اللي وصلت له 3 أو 4 كلمات مفتاحيه ووردز. يعني الكلمات المفتاحيه دي هفترض ان انا بتكلم على مثلا يعني ماشي اندستري اوف كذا في البلد الفلاني، هيبقى عندي الكلمه او الكي وورد هنا هي ساتسفاكشن. ليه؟ لان في البيزنس ساينس انت هنا بقيت بتقيس حاجه اسمها ساتسفاكشن، وده الفاريبل. وطبعا هنتكلم على الفاريبل في حلقه ثانيه او انواع الفاريبلز في حلقه ثانيه. خلي عندك ساتسفاكشن دي هي الكي وورد اللي تدور بيه. ابدا في جوجل سكولر تسيرش كلمه ساتسفاكشن. لو لقيت كلمه ساتسفاكشن دي
وتتخيل توصل لها في قد ايه، في اقل او اجزاء، وهتلاقي نفسك وصلت لملايين من السيرش ريزلتس اللي هتطلع لك بعد ما تحدد الكلمه دي. انك تبص على اول 10 صفحات. اول 10 صفحات دول ايه في جوجل؟ هتلاقيهم عامل لك كده عداد من 1 ل 10 صفحات، كل صفحه فيها 10 ريزلتس. انت مطلوب حضرتك تقرا العناوين، التايتلز اللي هي بتبقى باللون الازرق، الهيدنجز. اقرا ال 10 دول في 10 صفحات، يبقى انا قريت قد ايه؟ حوالي 100 عنوان. ال 100 عنوان دول اطلع منهم بكي ووردز جديده. خد الكي ووردز دي وضيفها على كلمه ساتسفاكشن. هتلاقي مثلا measuring satisfaction, attributes of satisfaction, impact of satisfaction. الكلمات دي حاول تقلل شويه اهتمامك بالبلد، بالريجن، يعني المنطقه، الصناعه. طبعا يبقى افضل لو لقيت حاجات مرتبطه بالبلد او الصناعه اللي انت فيها، انما قلل في ده في المرحله الاولى. هتبقى واحده بس. طبعا لو بقوا 2 ماشي، 3 ماشي، بس ابدا السيرش الاولاني بكلمه واحده فقط وبعدين ضيف عليها. اول ما تكتب الكلمه ويطلع لك ريزلتس، راجع اول 10 صفحات، كل صفحه فيها 10 لينكس. اقرا ال 10 لينكس دول من كل عنوان بس، من غير ما تكليك عليه، من غير ما تشوف تفاصيله من العنوان ده. طلع كده، اعمل اكستراكشن كده، استخرج الكلمه المهمه. غالبا هتنتهي من ال 100 عنوان دول اللي انا متصور انك تقراهم مثلا في اقل من نص ساعه ولا حاجه. هتطلع 30 او حتى اكتر شويه بسيطه، كلمه قريبه قوي، كي وورد اساسيه تضاف على كلمه ساتسفاكشن. ابتدي من الخطوه بعض تسيرش بيها مع كلمه ساتسفاكشن، زي كده مثلا measuring the impact of satisfaction او attributes the model of satisfaction measuring كذا. كلمتين او 3. المره دي لما تعمل سيرش اقرا الصفحه الاولانيه بس، بلاش تمتد لقراءه ال10 صفحات الثانيه. طب هقرا فيهم ايه؟ هنا هنهتم بالتفاصيل شويه. اقرا العنوان وزود عليه مين الاوثر، مين المؤلف، مين الجورنال او الجهه اللي اصدرت الريسيرش ده. فبص على ده بشكل ادق شويه، هتطلع منه بمخرجات جديده. ايه المخرجات الجديده؟ هتعمل ريفايننج او مراجعه للكي وورد، تقللهم او تحسنهم. رقم 2، هتبتدي تظهر عندك عناوين قريبه قوي ليك، لينكس، بتروح تكليك الاصدار ده او للجهه دي، سواء كانت جامعه او مركز بحثي او مجله علميه. هتاخد العنوان ده، هو ده اللي عايز شويه. غالبا اللي هيشد انتباهك في الاول حاجه اسمها الانترودكشن والكونكلوجنز. خليك مركز مع الانترودكشن والكونكلوجنز في الاول، لان الانترودكشن والكونكلوجنز دي هتدي لك صوره انك لما توصل مثلا ل 30 الى 100 ريفرنس او ارتكل، هتختار ما بين ال 30 لل 100 دول تقرا ايه بناء على العنوان. اكتر من العنوان ايه اللي هو التايتل. بص على اللي في الاول حاجه اسمها مختصر ده كيف يصنع، وبعدين بص على الكونكلوجن. كل ما تلاقي ده قريب ليك ومهتم بيه، اقرا بقى تفاصيل اكتر اللي هي بتسميها بعد الابستراكت انترودكشن كده، مقدمه للبحث ده كله. المقدمه دي دايما، يعني الابستراكت بيكون زي التايتل اكبر شويه اذا كان التايتل. الابستراكت ده برضو بيكون مختصر مختزل، يضم كل مكونات الريسيرش. يعني مختصر غير مخل، بيشمل كل اجزاء الريسيرش في مساحه لا تتعدى من 150 الى 200 مخل، يعني صفحه. لو عجبك ده شد انتباهك هو الكونكلوجن انه قريب للريليفنسي للموضوع بتاعك، روح اقرا اللي بعده اللي هو ايه؟ الانترودكشن. لو هي ثيسز او رساله علميه كامله، ماجستير او دكتوراه، هيبقى تشابتر كامل. طب لو هي اقل من كده، بيبر، هتبقى صفحتين. لو عجبك ده او لقيت فيه ريليفنسي وارتباط بالريسيرش بتاعك وبروبلم، روح بقى حاجه من اثنين: يا تقرا البيبر دي او الريسيرش ده بالكامل، يا اما هتقرا الاجزاء المهتم انت بيها، زي مثلا الميثودولوجي، الداتا كولكشن، تفاصيل الداتا اناليسيس، تفاصيل الكونكلوجنز. هتقدر تبص على ده بالتفصيل ليك. وكل ده ما ننساش ايدنتيفيكيشن، ايفالويشن، واعمل له دوكيومنتيشن، يعني توثيق. طب الايفالويشن يبقى ايفالويت ايه؟ بتيفالويت كل مراحل الريسيرش. يعني بتشوف عنده تايتل صح، مناسب، مرتبط بيك ولا لا. بتشوف
هل يا ترى الناين اليمنتس بتاعته قريبه من الناين اليمنتس بتاع الكونتكست عنده قريب من الكونتكست عندك ولا لا؟ طب اللي بعده ايه؟ هروح للليترشر ريفيو اللي هو عامل، مش هو عامل ليترشر ريفيو كباحث للريسيرش ده اللي انا قاعد اقراه واستفيد بيه، اراجع اقيم بمستويين، هل صنعها بشكل جيد؟ لان انا بعد شويه كريسيرشر هحترف بقى شويه صناعه الريسيرش واقدر احكم هو احسن اجاد ولا لا في صناعته ده. طب لو قبلت ده بشوف المستوى الثاني هل ده مرتبط بيا ولا لا، بمشكلتي يعني. طيب الخطوه اللي بعدها اراجع الريسيرش ديزاين بتاعه اللي هو تشابتر 3 تقريبا او ثالث خطوه في الساينتفك ريسيرش، مناسب استخدمه كله ولا بالتفاصيل شويه على مكونات الريسيرش ديزاين. ممكن استخدم ريسيرش ديزاين بالكامل من عند ريسيرشر ليه، اعمل له سايتيشن اشير اشاره مرجعيه اليه، او خدت منه نص كامل او اجزاء كامله واضحه كجمل اعمل كوتيشن. وبرضه هنتكلم على الفورماتنج ده كساينتفك فورمات لاحقا، واقول ان انا استخدمت ده. وغالبا هتستقر على انك بتستخدم اجزاء من ريسيرشز اخرى هتعمل لها الاشارات المرجعيه والاقتباس المناسب، انما هيبقى عندك اضافتك بصمتك عشان بتعمل ابلاي او بتعمل حتى يور اون بيزك ريسيرش. طيب الخطوه اللي بعدها ان انا احكم على الفاريبلز، هل يا ترى استخدم فاريبلز مناسبه ليا قريبه ليا ولا لا؟ ممكن احكم على الهايبوثيتيكال ستيتمنتس، ممكن احكم على طريقته في الديزاين اوف ذا اناليسيس، هيعمل اناليسيس ازاي، طريقته في جمع الداتا اصلا هيجمع الداتا ازاي، فجمع الداتا والاناليسيس، طريقته في استخراج الكونكلوجن وكتابته. كل ده خطوات اقدر احكم عليها بخلاف تفاصيل كل خطوه من دول. كده انا هبقى يعني قدرت شويه اعمل ليترشر ريفيو متماسكه. انا بقول دايما يصح لطالب ماجستير مثلا في على الاقل يعني، واوضح دلوقتي في الدسكشن او سيشن دي، انه يوصل ما لا يقل يعني عن 100 ريفرنس، 100 ريفرنس 70 او 80% ساينتفك او فروم ساينتفك سورسز. طب يعني ايه ساينتفك سورسز؟ ساينتفك سورسز دي تحكم عليها باربع حاجات. ده ابلايد ولا بيزك؟ طب انا هعرف منين؟ احنا كنا شرحنا قبل كده الفرق ما بين الابلايد والبيزك، بس الجورنال او الجهه بتقول الريسيرش ده بشكل ابلايد ولا بشكل بيزك. طيب بعد ما انتجوا ابلايد او بيزك اشوف هل يا ترى ده ريفيود، في حد راجعه؟ مين اللي راجعه؟ قاعد مع نفسه، مفيش معاه سوبرفايزر، مفيش معاه سينيور ريسيرشر، مفيش معاه اي جهه علميه راجعه ده. طب لو لقيت يبقى افضل، ما لقيتش مزاج لو لقيت مستوى اثنين. طيب المستوى الثالث انه تبقى او يبقى الريفيو ده اتعمل بلايند. يعني ايه بلايند؟ يعني مجهول الهويه، يبقى اللي راجعه ما كانش معروف للي انتجه، واللي انتجه ما كانش يعرف مين اللي هيراجعه او مين اللي بيراجعه فعليا دلوقتي. اما بنلغي الهويه او نخفي الهويه بتاعت الشخصين، بنضمن كده شيء من الحياديه الايجابيه، انه ينتج مراجعه ادق ما تكون او اقرب ما تكون. الخطوه الرابعه والاهم، الكلام ده يكون صدر او ببلش او انتج تحت اسم جهه علميه. طبعا كل ما كان لها في الرانكينجز او للجهات البحث العلمي كل ما كان افضل. اربع خطوات هم علشان اقدر اقول المصدر ده موثوق فيه والى اي درجه ثقه او تراست علميه، وبعدين انا راجع بعدها. ده لا ينفي ان انا راجع، لان انا مش براجع بس هو منتج علميا كويس ولا لا، انه عدى باربع مراحل الكواليتي اوف ساينتفك ريسيرش، يعني ابلايد او بيزك. رقم اثنين هو ريفيو ولا لا. ثلاثه بلايند ريفيو. رقم اربعه انه ببلش. طب انا هعمل ايه بعد دول؟ لا، انت حضرتك لسه عندك طريقه اساسيه تضمنها لنا ان هو ده مرتبط بيك، فانت بتراجع على الاقل مستوى الارتباط اللي هو الريليفنسي، وهتستخدمه ازاي ولماذا. لازم تقنع البنفيشري انتيتي او الجهه المستفيده او المراجعه عليك علميا انه لازم له دور وكيف. ارتباطه وتقييمك ليه لا ينفي هو معمول كويس ولا معمول وحش. طبعا انت بالدرجه معمول بشكل جيد اللي هي الاربع مستويات دول: واحد ابلايد ولا بيزك، اثنين ريفيود ولا لا ومن مين، ثلاثه بلايند او دبل بلايند ريفيو، اربعه ببلشد في جهه مرموقه او جهه على الاقل متوسطه. وسهل جدا حضرتك عادي جوجل دوت كوم او حتى سكولر على الويب سايتس اللي بتعمل رانكينج للجورنالز والساينتفك ريسيرش سنترز. النهارده مراجعه سريعه يعني ايه ليترشر ريفيو وازاي نقدر نربطها
بحلقه سابقه عن problem definition و الابلايد والبيزك. الحلقه التاليه اللي ممكن ترتبط بالموضوع بشكل ممنهج ومرتب الكلام عن الريسيرش ديزاين. شكرا جزيلا. لو في اي اسئله ممكن نتلقاها سواء في السيشن او في على الويب سايت او اليوتيوب شانل. شكرا جزيلا ونلتقي في الحلقه.